ايدي فاستكفيت بدول. لو انا احتجت كمان هعصر كمان. القشر الليمون ده بقى تعالوا هقول لكم هنعمل فيه. شايفين ده ميه سخنه بتغلي، او بمعنى اصح بتغلي، فانا هاخد قشر الليمون ده هنزل فيه كده القشر بتاع الليمون في الميه السخنه. ليه بقى؟ عايزه انزل المراره بتاعه الليمون، يعني بصراحه ما يبقاش مراره يعني من الليمون ومن الزيتون، كفايه مراره واحده. يعني نخف شويه، ما يبقاش كل حاجه كده فيها مرار مرار. تمام. انا هاخد ده كده اهو، مجرد بس يعني ايه، انا مش هحطه على النار، انا هسيبه في الميه السخنه كده بس دقيقه كده او ثواني، وبعد كده هغسله بميه بارده. يعني شوفوا ما بقاش حاجه، يعني يعتبر مثلا ربع كيلو ليمون ولا حاجه. تمام. انا هحطه كده اهو